السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. اليوم جبت لكم وصفه ديال واحد الكيك ديال اليقطين او القرعه الحمراء، يعني بامبكن بريد. كيجي لذيذ زوين ومهشيش، والمذاق ديالو واعر. المذاق ديالو زعما تيلمون المذاق ديالو بنين، قليل اللي كيقلعوا بانه بعدا بالقرعه. قليلين بزاف الناس اللي كيعرفوا بانهم صاوب بالقرعه، تيلمون بنين ومفزق مع راسو، تيجي لذيذ بزاف. فنتمنى انا صوبته على جوج اشكال، شكل ديال هكا مافن اولا كاب كيك، اولا على شكل كيكه عادي. فنخليكم مع الوصفه. فبسم الله نبداو كنجيبو نص كيلو ديال القرعه الحمراء، تنقطعوها مربعات صغيره بحال هكا. وكنمشي ندير واحد المقله فوق النار، كندير فيها واحد معلقه كبيره ديال الزبده، وكنرمي القرعه ديالي فوق المقله. كنزيد عليها معلقه كبيره ديال السكر البني اولا السكر عادي، وكندير مليح خنيشه ديال الفاني، وراس معلقه ديال القرفه، جوج عواد القرفه، وباديانه، جوج ديال الباديانات. وكنحك شويه ديال نواد موسكاد، يعني ديال الكوزه، تنحكوها ما تكترش بزاف. معلقه صغيره ديال القشور ديال الليمون، يعني البرتقال، والعصير ديال 4 ديال الليمونات برتقالات، يعني غتشينات. تنزيدهم نديرهم فوق نار متوسطه، تنغطي عليهم وتنخلي داك القرعه ديالي طيب مع المراقبه طبعا حتى كطيب ليا القرعه ديالي. هنايا دابا نتوما تلاحظوا غنقلبها، غادي نقلبها بالمعلقه، غنلقى بانها طابت صافي هرات. فصافي من نلقاها طابت غنعري عليها، وغنخلي داك الماء اولا داك العصير ديالنا ينشف مزيان ويتعلك ويتعسل كيف ما كتلاحظوا. صافي هنايا هي وجدات، كنحيدها من فوق النار وكنخليها على جنب، تنخليها تبرد شي شويه، تدفى يعني ما تبقاش طايبه. وصافي تنقلبها في واحد الجبانه ملي غنخلط فيها الكيك ديالي. ردوا بالكم دوك العواد وديك الباديانات ما يدوزوش. انا داز ليا واحد العويد وراني طحنت تاوت تطحن، ولكن خلا شي شويه ديال الطريفات. زدت عليها 50 غرام ديال زيت عاديه، زيت المائده. زدت عليها 100 غرام ديال السكر بني و150 غرام سكر ابيض وجوج بيضات والفاني. وبديت نطحن، كطحني هادشي المواد كامله، طحنيها سواء الا عندك كاس ديال العصير اولا هاد الميكسور اليدوي. صافي انا هنايا غير كنقلب، لان قلت لكم داز ليا داك عويد ديال القرفه، تنقلب واش ما بقاوش ليا طريفات. وكنزيد هنايا حك ديال دانون مسوس، ياغورت طبيعي 110 غرام ديال ياغورت طبيعي. وتنزيد النواشف ديالي، عندي هنايا 230 غرام ديال الدقيق الابيض، معاها واحد الخنيشه ديال الخميره الكيميائيه، وقبيصه الملحه. فكنخلط كل شيء غير باليد حتى كيمتزج ليا الخليط. صافي هنايا امتزج ليا، فتنمشي كنكبو في الاناء ديال الكيك ديالي. انا هنا ما كبيتوش كامل، نورمالمون ممكن تكبوه كامل في هذا الاناء، فيه 22 على 12. انا ما كبيتوش كامل لان بغيت نصاوب دوك الكاب كيكات الصغار حتى هما. فصافي تنكبو ومن بعد كندير عليه هنايا لوز افيلي. الا كان عندكم داك الزريعه ديال القرعه الحمراء حتى هي كتجي زوينه الا بغيتو تذوقوا بها من الفوق. انا ما كنبغيهمش يعرفوا بخصوص الداري، ما كنبغيهمش يعرفوا بان فيها القرعه، كنت باش ندير غير لوز افيلي من الفوق. وتندخلها الفرن على حراره 160 درجه تقريبا شي ساعه. المهم تطيب حتى كتطيب لينا من الداخل، يعني من كتقلبيها بداك الكوردون كتخرج ناشفه. وكندهنها انا الا عندك الناباج، سينو انا خليت غير داك التعسيله اللي بقات ليا في ديك المقله بها دهنت الكيك ديالي من الفوق. سينو ممكن تستعملوا الناباج اولا كونفيتور المشماش الا بغيتيو.
وصافي وتنديرها كنخليها تبرد تماما قبل ما نبدا نقطعها. وراها كتجي بنينه بنينه بزاف، داك المذاق ديال الليمون وديال يعني البرتقال وديال القرعه الحمراء كيترافق وكيجي كيعطي واحد المذاق بنين. وديك النسمه ديال القرفه، انا ما بغيتش نكتر القرفه وهذا، لان الا كترتها ما الدراري الصغار ما يبغيوش ياكلوها ليا. ولاد خوتي داكشي علاش كنديرها غير خفيفه، غير كنسمها بدوك المذاقات. والمذاق الطاغي اكثريه هو الليمون والقرعه، حتى هو المذاق ديالها شويه عاطي. يعني الناس كيعرفوا بان فيها شي حاجه، ولكن ما كيعرفوش شنو فيها. تقولك ديال هاد ديال هاد الكيكه هادي. فنتمنى ان تعجبكم الفيديو، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.